السلام عليكم، مبروك عواشركم. اليوم غنقدم لكم العجين نص مورق ساهل وزوين بزاف، وغنوجد معكم 3 د لي غوسيت رمضان بنفس العجينه. نبداو بالمقادير. عندنا 500 غرام الدقيق، 25 غرام الزبده نخلطوها مع الدقيق، معلقه صغيره د الملحه، معلقه صغيره د الخل، 230 ملل د الماء، و250 غرام الزبده للطورق. نخلطو مزيان الملحه والزبده والخل مع الدقيق. نزيدو الماء شويه بشويه حتى نحصلو على عجينه ماشي قاصحه ماشي خفيفه. نغطيو العجينه ديالنا بفيلم اليمونتير وندخلوها للثلاجه واحد 10 دقائق ترتاح. ناخدو العجينه نفلحوها ونسرحوها بالوراق. الجناب خص يكونوا رقاقين على الوسط، نحاولوا ما امكن نخليو الوسط غليظ شويه. ونحطو الزبده في الوسط ونغطيوها بالجناب، نحاولوا ما امكن نحيدو داك الطحين اللي لاصق ونبركو عليها بيدينا باش ما تخرجش الزبده من الجناب. ديك الساعه نسرحوها وما ننساوش نرشو الدقيق. نسرحو العجينه مزيان على شكل مستطيل، نطويوها بنفس الطريقه اللي كتشوفوا في الفيديو. ديك الساعه نخليوها ترتاح واحد 10 دقائق في الثلاجه ونسرحوها للمره الثانيه. الجهه المطويه خص ديما تكون على اليمين. ونعاودو نطويوها بنفس الطريقه. بنفس الطريقه نسرحوها ونطويوها للمره الثالثه. نديروها في فيلم اليمونتير وندخلوها للمجمد واحد ساعه. بعد ما ترتاح العجينه ديالنا نقسموها على 3. ها العجينه نصف مرقه اللي حصلنا عليها. بالنسبه للوصفه الاولى عندنا لي شوصون معمرين بالكروفيت. نعطيكم المقادير. عندنا 2 البوارو، واحد البصله مشلضين، 180 غرام الكروفيت مقشره، واحد ضريس الثومه، شويه الزيتون مقطع، معلقه كبيره د الجبن الدهن، 2 معالق كبار د لاكريم، المعدنوس مقطع، الثوم القصبي، وشويه د الفرماج محكوك. بالنسبه للتزيين عندنا الخشخاش، الزنجلان، والفرماج محكوك. نشحروا البصله والبوارو مع شويه زيت البلديه. نرشوهم شويه د الملحه. نزيدو الكروفيت والضريس الثومه، نخليوهم يتشحروا مزيان. نزيدو لا كريم، نزيدو المعدنوس، شويه د الثوم القصبي نقطعوه بالمقص، شويه د البزار،
وشوية الزيتون مقطع رقيق. نطفيو العافية ونزيدو الجبن الداهن وشوية الفرماج محكوك. نسرحو العجينة على شكل مستطيل. نقطعو لها الجناب غير شي شويه، ما نقطعوش بزاف، غير باش تجي مسقده. نعبرو بالمسطره 13 سنتيم في العرض و10 سنتيم في الطول، ونقطعو المستطيلات. ناخدو العمارة ونحطوها في الوسط، وندهنو الجناب بالصفر د البيض، ونغطيوها بالنص الثاني، ونبركو عليها مزيان مع الجناب باش ما تخرج لناش الحشوه، ونقطعوها بالجراره مع الجناب. ندهنوهم بالصفر د البيض، ونشرطوهم، ونزينوهم بالزنجلان والخشخاش. ندوزو الوصفة الثانية، كرواسون بالسلامي والفرماج. غنحتاجو 100 غرام د السلامي، فرماج لي ساندويش، معلقة كبيرة د المطرد حبوب، معلقة كبيرة د الهريسة، الزيتون مقطع صغير. نسرحو العجينة الثانية، نقطعو المستطيلات 12 سنتيمتر في العرض و 18 سنتيمتر في الطول. نقسموهم على جوج نحصلو على مثلثات. نخلطو الهريسة مع المطرد، ندهنو بها العجينة، نزيدو لها الزيتون، نسرحو فوق منه السلامي والفرماج، نلوو العجينة بهذا الشكل بلا ما نزيرو عليها بزاف باش الكرواسون تجي مهويه من الداخل. ندهنوهم بالصفر د البيض، وندخلوهم للفران مسخن على 180 درجة. بعد ما يتحمروا لي كرواسون نخرجوهم من الفران، ندهنوهم بشويه جبن الدهن، ونزينوهم بالفرماج محكوك. بالنسبه للوصفه الثالثه، عندنا لي فوليفو معمرين بالسالمون والسوريمي. غنحتاجو 50 غرام د السالمون فومي، 4 الاصابع السوريمي، 50 غرام الجبن الدهن، 3 معالق كبار د لاكريم، والثوم القصبي. نسرحو العجينه الثالثه، نقطعوها بجوج القطاعات، وحده صغيره شويه من الاخرى. نقطعوا الوسط المربع الصغير بالقطاعة صغيرة منه بنفس الطريقة اللي كتشوفوا في الفيديو. ندهنوا الجناب د المربعات الكبار بالصفر د البيض،
ونلصقو فوقهم المربعات الصغار منهم ونحاولوا نجيبوهم متساويين، ونرشمو الوسط بالقطاعة الصغيرة. ندهنوهم بصفر د البيض، ونتكو الوسط بالفرشيط، وندخلوهم الفران مسخن على 180 درجة. نخلطو جبن الدهن مع لا كريم مزيان، ونزيدو السلمون والسوريمي، ونزيدو عليهم الثوم القصبي والبزار. بعد ما يتحمروا لي فوليفون نخرجوهم من الفران ونخليوهم يبردوا. نخويوهم شويه من الوسط، نعمروهم بالعماره اللي وجدنا، ونزينوهم بشويه الثوم القصبي مقطع وشويه السلمون، اولا نزينوهم بوريقه المعدنوس وواحد طريف د السوريمي. ها كيف خرجوا الوصفات ديالنا. بالنسبه للعماره يمكن لينا نبدلو الكروفيت بالكفته، والسلمون والسوريمي نبدلوهم بالطون. كنتمنى يكون عجب لكم الفيديو. ما تنساوش تابوناو القناه باش تشوفوا لي فيديو الجايين، ورمضان كريم.